مجموعة من الشباب بيتنقلوا لعالم موازي عن طريق مبنى غامض. المبنى الغامض بينتقل بيهم للعالم الموازي كل 36 ساعة لعالم موازي مختلف، وبيتعرضوا أثناء انتقالاتهم لمغامرات ومخاطر كبيرة جدا، وفي الآخر بيبقوا عاوزين يرجعوا لموطنهم الأصلي. هل يا ترى يعرفوا يرجعوا لموطنهم الأصلي ولا يفضلوا يتنقلوا لعالم موازية مختلفة؟ فيلم الأكوان الموازية فيلم خيال علمي ممتع وشيق جدا. تابع للنهاية وما تنساش الاشتراك والإعجاب. ناس بييجوا ينادوا على كارفر اللي بيحمل معاه جهاز ملفوف ورق. رونان ابنه ملاكم، وبيتلقى رسالة صوتية من أبوه بيبلغه إنه لازم يحضر عند المبنى في الساعة 6:19 يوم الأحد. بيوصل رونان المنزل ما بيلاقيش أبوه، وبيقابل أخته بياتريكس تقول له إنها كمان تلقت نفس الرسالة من أبوهم بيطلب منها الحضور هي كمان عند المبنى. جارهم وصديقهم هاري بيجي معاهم، وأمه كمان عايزة تيجي لكن هاري بيمنعها. هاري بيعمل محامي وبيسأل بياتريكس عملت إيه في الدراسة. بتقول له التحقت بجامعة برينستون، وبيهنوها. وبتقول لهم بياتريكس إن أبوهم مختفي من فترة ومش لاقيينه، وهاري بيقترح عليهم يشوفوا صندوق سيارته اللي راكنها منذ اختفائه. بيلاقوا شيء ملفوف داخل حقيبة وبيفتحوه، بيلاقوا جهاز غريب، وبيشوفوا ورقة الجريدة الملفوف فيها. بيلاقوا خبر اغتيال الرئيس الأمريكي الحالي، وبيستغربوا لأنه ما زال عايش. بياخدهم هاري ويروحوا يبلغوا الشرطة عن اختفاء أبوهم، وبيسأل الشرطي ستون اللي على معرفة بيه عن المبنى، وبيقول لهم إنه مبنى مهجور منذ سنوات. بيوصلوا بيقفوا عند المبنى زي ما قال لهم أبوهم، وبياتريكس بتقترح عليهم يدخلوا المبنى اللي بيلاقوه مهجور وفيه رسومات غريبة على جدرانه. بيشوفوا تحذيرات على الجدران من بعض الأراضي مرقمة بأرقام مسلسلة، وإن في أراضي أخرى آمنة للدخول. وبيقروا كتابة أخرى شخص كاتب اكتشفت أرض جميع المولودين فيها توائم، وإن في أراضي كل البشر فيها انقرضوا. بيبدأوا يسمعوا صفارة إنذار داخل المبنى، وبيستغربوا ومش عارفين الإنذار ده ليه. بيجروا بسرعة عشان يخرجوا خايفين من حدوث خطر، لكن بتكون صفارة الإنذار توقفت، وبيخرجوا يلاقوا دمار في كل مكان، وكأن في دمار نووي شامل حدث في أمريكا. وبيتساءلوا إيه اللي حصل. وبيقول هاري اتعرضنا لقنبلة نووية ولا إيه؟ وفين المباني اللي كانت هنا اختفت كلها؟ ورونان بيقول لهم إن المبنى اللي كانوا فيه هو الوحيد اللي سليم، وبيستغربوا جدا. بتشوف بياتريكس الشخصين وبتسألهم احنا فين وايه اللي بيحصل، وبيصوبوا عليهم النار وبيطلبوا منهم التراجع. بيجي اشخاص مسلحين زي المرتزقة وبيطلبوا من الشخصين التراجع، وبيرفضوا وبيقتلوهم. وبيجروا بسرعة داخل المبنى. بيصعدوا طابق عالي في المبنى، وبيشوفوا الاشخاص واقفين امام المبنى ومدخلوش، وبعدين بيلاقوهم بيمشوا. وبيقول لهم هاري بعد تفكير انهم تقريبا في عالم موازي، عشان الكتابة اللي على الجدران بتقول ان في اراضي مختلفة بارقام تسلسلية وتواريخ مختلفة، وانهم ممكن يكونوا في نسخة تانية من عالمهم لكنه مختلف. بتيجي واحدة فجأة من داخل المبنى وبتأكد كلام هاري اللي سمعته، وبتقول لهم واضح ان دي اول رحلة لكم داخل المبنى، وبتقول لهم ان اسمها بولي، وبتقول لهم شكلكم جيتوا من الارض السابقة، وبتقول لهم انها مرت هنا كتير، وإن الأرض الموجودين فيها حاليا تعرضت لقصف نووي من روسيا وأحيانا من الصين وباكستان، وإنها تعرضت مرة لقصف نووي من مصر. وبتسألها بياتريس في كم أرض موجودين. بتقول لها مش عارفة بالتحديد لكنهم كتير. وبتقول لهم بولي إن المبنى بينتقل بيهم لعالم موازي كل 36 ساعة، وإن أمامنا 32 ساعة وينتقل بينا، وإنهم إذا فاتهم التنقل مرة هيظلوا عالقين في العالم الموازي الوحيد اللي هم فيه، ومش هيعرفوا ينتقلوا منه تاني. وبتقول لهم انهم حاليا في عالم موازي مختلف عن عالمهم. وبعد ما بيناموا بتيجي المجموعة المسلحة وبياخدوهم في سيارة، واثناء سيرهم بيشوف هاري نسخة موازية تماما لأمه، وبينادي عليها لكن ما بتعرفوش. بيروحوا بيهم لزعيمهم، وبيتضح انه نسخة موازية للشرطي ستون اللي قابله قبل كده وبلغوا عن اختفاء ابوهم. وبيسألهم انتوا كنتم بتعملوا ايه في المبنى؟ وبتقول له بولي احنا كنا مارين بيه فقط ودخلنا نحتمي فيه. بيقول لهم من مين؟ بتقول لهم من رجالك لما شفناهم قتلوا شخصين. وبيقول لهم ان المبنى مكان خطير جدا وبينصحهم يغادروه، وان فيه اضطرابات في البلد وانهم بيحافظوا على الامن. وبيقول له هاري شكرا يا كابتن ستون باسمه اللي عارفه قبل كده من نسخته في عالمه السابق.
وبيستغرب وبيسأله عرفتي اسمي منين؟ وبيبدأ يشك فيهم وبيتهمهم الشخص اللي معاه واسمه تينكر إنهم هما اللي قاموا بالتفجير النووي. وبيسأل تينكر بياتريكس هل تعرفي الشخص اللي في الفيديو ده؟ وبيقول لها إنه هو اللي أحضر القنابل النووية هنا. وبتتفاجئ بياتريكس إنه أبوها وبتقوله. وبيسأل هاري بولي كم عدد العوالم الموازية اللي شافتها. بتقوله إنهم كتير، لكن المهم إن في نسخة منك في عالم تاني ربما يكون مستلقي الآن على الشاطئ في الوقت اللي انت فيه بتعاني. بيبدأ تينكر يهدد بياتريكس بقتل أخوها وبيقول لها هطلق الرصاص على أخوك إذا تأخرتي في الرد عليا. وبيسألها انتم جيتوا منين؟ بتقوله جينا من أرض مختلفة. وبيقول لها انتم جيتوا من داخل المبنى، يبقى ازاي من أرض مختلفة؟ بتقوله مش عارفة. وبيهاجموا هاري وبيوقعوا وبيهربوا. وبيقرر تينكر يفجر المبنى الغامض وبياخد معاه قنبلة لتفجيره، ولكنهم بيوصلوا المبنى قبل انتهاء آخر دقيقة من 36 ساعة. وبتراقب بولي ساعتها وبتقول لهم فاضل ثواني وننتقل لعالم موازي آخر. وبتنتهي الثواني بيقول لها هاري احنا ما انتقلناش، وبتقول له في أي لحظة هننتقل. وبيوصل تينكر المبنى عشان يفجره، لكن بينتقل بيهم المبنى لعالم آخر وبيسقطوا كلهم. وبتيجي بولي وبينتقلوا لعالم آخر وبيخرجوا بيلاقوا عالم آخر موازي متطور جدا. وبيسأل هاري احنا في المستقبل؟ بتقوله بولي لا، المبنى ما بينتقلش الزمن آخر، احنا في عالم آخر فقط. وبتسأل بولي رونان عن أسمائهم مرة تانية، وبيستغرب ويقول لها مالك انت حصل لك ايه؟ وبيتضح ان تينكر انتقل معاهم وانه دخل المبنى في آخر لحظة. بيشوف هاري موبايل متطور جدا من شركة أبل وبيقرر يشتريه ويبيعه في عالمهم لما يرجع ويصبح غني. وبيدي كارت الفيزا للبائع وبيقول له أعمل إيه بيه؟ بيقول له اخصم الفلوس، وبيقول له التعامل نقدا فقط. وبيطلب منه يضع كفه على جهاز ويتم الدفع عن طريق بصمة الكف، ويتم الخصم من الحساب الشخصي لهاري اللي بيتضح إن نسخته بتحمل نفس بصماته وبياناته. بيدخل تينكر المحل وبيشتري أجهزة إلكترونية وبيقسم الحساب من نسخته في العالم الموازي. وبيعرف نسخته التانية وبيستغرب إزاي اتسحب كل الفلوس دي من حسابه مع إنه ما سحبش أي حاجة. بيقوم تينكر بتصميم جهاز من خلال الأجهزة الإلكترونية اللي اشتراها من المحل. بيروح هاري عنوان نسخته وبيلاقي شقة متطورة جدا وكمبيوتر متطور جدا. بيروح رونان عشان يشوف منزلهم موجود في العالم ده ولا لأ، وبيكتشف إنه موجود وإنه مفتاحه بيعمل وبيدخل البيت. وبيتكرر المشهد اللي حصل قبل كده، وبيجي ناس ينادوا على كارفر أبوهم وبيقتحموا المنزل. بيهاجمهم رونان وبيحاول شخص يقتله، لكن بولي بتنقذه ومعاها سلاح متطور وبتصعقه. وبيخرجوا وبتسأله بولي تعرف تقود الشيء ده؟ وبيكتشف إن مفيش سيارات في عالمهم وبيغادروا المكان. بيطلب هاري من بياتريكس تنتظره بالخارج، وبيتفاجئ بنسخة أخرى من بياتريكس بتيجي وبتقوله إنها شافت واحدة تانية تشبهها تماما تقصد بياتريكس. وبيكتشف إن نسخته ونسخة بياتريكس متزوجين في العالم الموازي. بيروح رونان وبولي المبنى وبيقابلوا تينكر وبيقول لهم إن في شخص بيدير المبنى وإنه موجود هنا، وهو اللي بيجعل المبنى ينتقل بالأشخاص لعالم موازي آخر. وبيطلب منهم الصعود عشان يتأكدوا من كلامه. وبيتضح إن تينكر ابتكر جهاز يتحكم في المبنى وهو الجهاز اللي كان بيعمل فيه. وبتيجي بياتريكس وبتصاب ناحيته مسدس وبيقول لها رونان تتركه عشان نعرف نرجع لعالمنا. وبيبدأ تينكر يتحكم في المبنى من خلال الجهاز، ولكن بيحضر أبوهم من خلال المصعد. وبيقول له تينكر أخيرا وجدتك، ليه دمرت حياتي؟ وبيقول له كارفر إن الآلة اللي صنعها تعتبر إعجاز لأن مفيش حد عرف قبل كده يسيطر على المبنى. وبيقول له يصعد فوق عشان يعرف الحقيقة وإن في أشخاص في انتظاره بالأعلى. وبيقول كارفر لأولاده حاولت حمايتكم من المبنى، وبيقولوا له كنا بنبحث عنك وانت كنت في المبنى. بيقول لهم لا، أنا كنت مسافر منذ فترة طويلة. وبيخبرهم أن الأرض اللي اتولدوا فيها مش هي أرضنا الأصلية. وبيسأل رونان عن الجهاز اللي تركه له،
وبيحاول رولان يديهوله وبيقوله خليه معاك عشان تعرفوا تجدوا أمكم، وبيقولوا له إن أمهم توفت منذ فترة، وبيقول لهم لأ مش جميع نسخها، وبيطلب منهم يجدوها لأنها الوحيدة اللي هترجعهم لعالمهم الأساسي عن طريق الجهاز، وبيطلب منهم يديهولها. وبيسألوه مين اللي بيدير المبنى، بيقول لهم مفيش حد بيديره، وإن اللي صمموا المبنى رحلوا منذ فترة طويلة، وبيقول لهم إن الجهاز اللي صممه تينكر هيساعدهم عشان يصلوا لعالمهم الأساسي. وبينزل تينكر وبيقول لهم ما تصدقوهوش لأنه كذاب، وبياخد منهم كارفر المسدس وبيقتله. وبيبدأوا يشكوا إنه أبوهم، وبتسأله بياتريكس أنت مين، وبيأكد لهم إنه أبوهم، وبيسيبهم وبيقول لهم إن في أشخاص تانيين لازم أقضي عليهم. وبتعمل صفارة الإنذار، وبيبدأ المبنى في التنقل بيهم لعالم آخر. وبيحاول رونان يختار عالم يظن إنه هو عالمهم الأساسي من خلال الخطوط اللي بتظهر على الشاشة، وبيخمن إنها بترمز للعوالم الأخرى، وبيحتار فيهم وبيختار واحد بشكل عشوائي قبل ما صفارة الإنذار تتوقف. وبتنفتح أبواب المبنى وبيخرجوا، ولكن بتظهر المفاجأة وما بتخرجش بولي، وبتظهر منها نسخة ثالثة، وبيتضح إنها هي الشخص اللي بيدير المبنى، وبيساعدها نسخة الآخرين في إدارة المبنى. وبتخرج معاهم النسخة الثالثة، وبتبقى بولي ونسختها الثانية في المبنى.